بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب سائل يسأل: هل الطبع يغلب التطبع؟ هل طبائعنا تولد وتموت معنا، أم أننا نكتسبها على مر الحياة ونستطيع أن نغيرها؟ أما السؤال الأول، الطبع يغلب التطبع، أضرب لك مثالا. أنا شجرة الليمون لما نضع فيها الطعم ومن طعمها ببرتقال تعطي أم لا تعطي؟ نحن طباعنا، إن كنت تدعي أن طباعنا غير صالحة، بمعنى نحن نقول لك نضع فيها الطعم الذي يحولها إلى إلى صالحة وإلى مستقيمة وإلى خيرة، بدل أن تكون شريرة. عندما نقرأ عن بعض من كان يسرق، وعندما سمع الآية القرآنية التي تقول: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، قال: بلى، فأثرت به آية وكأنها طعم غيرت منهاج حياته، وبدل ما يكون حرامي رجع صار من كبار الصالحين. إذن نحن بإمكان هذا الطبع السيء الذي هو ليس خلق فينا وإنما نحن تخلقنا فيه، فنحن عندما نصحب أهل الأخلاق الطيبة الخيرة وكأننا نأخذ طعم الخير والبركة والرحمة والحنان، فتتحول طباعنا الشريرة المؤذية إلى خيرة ونقية وتقية وصالحة. قال: أما السؤال الآخر، قال: أغلبنا يحكمه طبع سيء. يا ابني، الأرض كلياتها يحكمها البور ويحكمها الأشواك وتحكمها الحيوانات فيها من العقارب والحيايا والضباع والسباع، لكن عندما نستصلحها تتحول إلى جنة كلها ثمار وكلها خضرة ورياحين. إذن كذلك طباعنا، عندما نجد من يصلحنا ويحولنا كما قال تعالى: وكنتم قوما بورا، لما جاء المصلح صرت كجنة بربوة، كمزرعة بسفح جبل. فكذلك نحن عندما نلتقي بمن يصلح نفوسنا، تتحول النفس الأمارة بالسوء إلى نفس لوامة، ثم إلى نفس مطمئنة، ثم إلى نفس راضية، ثم إلى نفس مرضية. هكذا يرتقي الإنسان بالتربية والمربي. كما أنك كنت أميا، فعندما لزمت المدرسة انتقلت إلى الإعدادي والثانوي والجامعي وتخرجت. وهكذا النفوس والطبائع عندما تجالس وتتعلم وتتخلق تصل إلى مراتب الحلم، وكاد الحليم أن يكون نبيا. فهذا أغلبنا يحكمه طبع سيء كالغضب والبخل واللؤم وغير ذلك. فكيف نستبدلها بطباع؟ تستبدلها بطباع حميدة. عندما تسلم أرضك للفلاح يعطيكها مزرعة، كذلك سلم نفسك للمربي المزكي المعلم. كونوا ربانيين. هؤلاء الربانيون الذين يبدلون النفوس من شريرة إلى خيرة، ومن غافلة إلى ذاكرة، ومن بخيلة إلى سخية، ومن جبانة إلى شجاعة. هكذا بالحب يبدلون أخلاقنا. انظر إلى البخيل قبل الحب، عندما يتعلم الحب يصير سخيا مع خطيبته. وانظر إلى الجبان قبل أن يحب يكون جبانا، عندما يحب يتحول إلى بطل وإلى شجاع وينسى الخوف. وهكذا كذلك عندما نحن نحب ونجالس أهل الحب ويضعون فينا الخير والبركة ويعالجوننا كما تعالج الأرض لتكون مزرعة، كذلك تتحول نفوسنا الأمارة الشريرة التي هيمن عليها الشيطان إلى نفس راضية مرضية
يهيمن عليها الرحمن وتكون صالحة مصلحة للبشرية. أسأل الله أن تكون قد وصلت الرسالة، ومع سلامة الله.